عليه، والعراق مظلومين بيه. لا، ما كنا مظلومين عني بايام الحصار، ماكو ظلم بايام، على هذا الظلم اللي نشوفه مستحيل اكو ظلم. لك 6 دولارات ميزانية العراق، 6 مليارات، البرميل النفط ب 20 دولار وعايشين احسن عيشة ومتنعمين بهالمصانع، مزارع، كل شيء شغل بالعراق، كل شيء عايشين. لك هسه شايفين احنا من هالطبقة الفاسدة الحرامية النشالة. قل لي حصار يا حصار، هسه احنا بفترة حصار عمي. لك هسه هذا الحصار هسه اللي نشوفه، لك تروح تباع قصورهم، تباع سياراتهم، تباع بيوتهم، العيشة العايشية. عايفين الناس تتكاتل على 1000 دينار، عايفين الشعب العراقي يبيع له صندوق مي على 2000 دينار، وابن مسؤول لو بنت مسؤول تطلع لي تتونس ومفترة، ويفتروا لك الدنيا وشايفين لك وجوازاتهم وسياراتهم وقصورهم وقوطهم، وعايفين نقدي بالشارع وحصل علي 1000 دينار، حصل علي 5000، حصل علي عمل، حصل علي شغل، حصل علي كل شيء. وتحكي يقول لك انت تدافع عن النظام السابق. يا على النظام السابق، انا ادافع عن حقي، ادافع عن حق هذا الشعب المظلوم، ادافع عن اللي بكوا على مدى 20 سنه، المليارات اللي هدوها على 20 سنه، المليارات اللي بكوها من عندنا وخليتونا داعين بالشارع. ندافع عن فلوسنا، ندافع على هاي الشباب اللي دمرتوا احلامها، ندافع عن الناس المظلومة. يا نظام تحكي انت بعثي، يا بعثي عن على بالبعث، انا جابني على البعث، انا احكي عن الفقر اللي تنعيشه، عن الجوع، عن الظلم، عن الفساد، نهب الخيرات، نهب السرقات، البوق، السيارات، ويطلع لك واحد يطلعوا لك البعث. انا جابني على البعث، انا احكي عن الفقر اللي تنعيشه، عن الجوع، عن الظلم، عن الفساد، نهب الخيرات، نهب السرقات، البوق، المليارات، ويطلع لك واحد يطلعوا لك يمشون على هاي الفاجعة مال موصل ذولي هم سببها. لو اكو قانون هذا يبني هيج قاعة، هم سببها، وانتم سبب خراب العراق، انتم سبب دمار العراق. طفل يموت انتم تتحملوا، بشر يموت انتم تتحملوا، شخص يموت انتم تتحملوا، كل انتم تتحملون نتائج خراب ودمار العراق على مدى 20 سنة، تتحملون خراب هاي الشباب اللي ما لها مستقبل. لا تصدق اكو شاب عراقي له مستقبل بالعراق، لا تصدق اكو شاب عراقي له مستقبل بالعراق. دمرونا والله حتى تعبت من الحكي عمي، تعبنا انتم من الحكي، كافي عاد. حسوا على نفسكم، لكم حسوا علينا. صوتكم وين؟ صلاتكم وين؟ خمسكم وين؟ زهدكم وين؟ هسه انتم ما والله تعبت، شو اسوي بعد؟ راح تعبت لكم عمي، هسه تعبت والله العظيم. لك اطلع افتر على شغل ماكو، نطلع عايشين بلف يا علي، الله مدبر العيشة. لكن هم ما يحسون، لا شغل لا عمل لا حركة لا كل شيء ماكو. هذا الدولار اللي يناه بيه ويفرهد.